الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، العقيدة العاشرة: حي لا يموت قيوم لا ينام. لم يزل الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى ببيان صفات الله تبارك وتعالى، وقد بين صفة من صفات الله تعالى أنه حي لا يموت قيوم لا ينام، أي أن الله جل وعلا متصف بصفة حي لا يموت، وأما الإنس والجن والجميع ما عدا هم يموتون. وكذلك أن الله جل وعلا متصف بصفة قيوم، وأما جميع ما عداه هم ينامون ويستريحون، وأن الله تعالى مستغن عن سنة والنوم، كما قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. هذه أعظم آية في كتاب الله تبارك وتعالى، وسمي بآية الكرسي. وكذلك وردت هذه الكلمات في بداية سورة آل عمران، فقال الله تعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وكذلك وردت هذه الكلمات في سورة طه، الله يقول: وعنت الوجوه للحي القيوم. وقد ذكر وألحق الإمام الطحاوي كلمة لا يموت بكلمة حي، وكذلك ألحق كلمة لا ينام بكلمة قيوم. لماذا؟ نرى سبب ذلك أن الحي لا بد له أن يكون غير ميت أبدا، وكذلك القيوم لا بد له أن يكون غير نائم أبدا إلى جانب غير ميت، لأن النائم لو كان حيا لكن الحالة تعتري حيث لا يستطيع أن يمسك نفسه ولا غيره. فقد رمز وأشار الإمام الطحاوي رحمه الله بإلحاق كلمة لا ينام بكلمة قيوم أن مقتضى كون القيوم أن يكون غير نائم وجوبا.